أنت السبب. لا، هذا ليس حقيقيا. أخ، تخيل انك صنعت لعبة رعب، إضاءة ممتازة، ممر مظلم، واللاعب ماشي لحاله وفجأة يسمع هذا الصوت. لا تدخل الغرفة. مش لأنه اللعبة سيئة، لأنه الصوت ميت. طبعا كمبرمج ألعاب ممكن انك تبني عالم كامل وتظبط الإنارة فيه وتضيف الوحوش، تعمل باب يفتح لحاله وتخلي اللاعب متوتر من اول خطوه، لكن اول ما تضيف صوت ذكاء صناعي كل شيء بنهار. لانه الصوت في العاب الرعب مش اضافي، الصوت هو نصف الخوف اللي بتبنيه للاعب. لو انه الصوت بارد اللاعب راح يستخف المشهد تبعك، ولو الصوت فيه نفس وتردد وخوف المشهد راح يكون حي، يعني بمعنى الاخر راح تحقق غايتك. اليوم يا شباب راح نجرب اداة مجانية مفتوحة المصدر اسمها فوكس بي ام 2. الهدف يا شباب مش انه يخلي البرنامج يقرا النص ويحوله لصوت، الهدف يا شباب اني اطلع نبرات صوت مهمة تفيدني للعب. طبعا يا شباب راح اجرب 3 حالات: صوت ضحية خائف، وحش يهمس، وصوت تحذير غامض داخل اللعبة، ونشوف هل الذكاء الصناعي راح يجعل اللاعب يخاف او لا. اخر صوت يا شباب هو الاخطر، اذا نفع يا شباب راح نصنع منه شخصية كاملة. فوكس بي ام يا شباب فكرته بسيطة جدا كمطور العاب. اكتب النص، حدد الاحساس والنبرة، وبعدها احمل الصوت ودخله داخل اللعبة. طبعا يا شباب اللي يهمنا اليوم شيء واحد فقط: هل النتيجة مسموعة وهل تصلح داخل اللعبة؟ خلينا يا شباب بأكثر جملة يمكن أدائها يخرب بالذكاء الصناعي يا شباب. الجملة الأولى هي: لا تفتح الباب هو يسمعك. لا تفتح الباب هو يسمعك. الآن يا شباب نفس الجملة ولكن أريدها كأنه شخص خائف مرعوب يتحدث إلى اللاعب من خلف الجدران، فبنحط هذا بدل الكلام الطبيعي. هاي بين الأقواس لازم تكون بالمثلث يا شباب، خاصة إذا كانت لغة عربية. أما إذا كانت لغة إنجليزية حط الأقواس العادية ما بأثر، ولكن لازم تفعل هذا الخيار عشان يقرأ بين الأقواس عبارة عن تنفس رعب بالعريق. المهم إنه عشان يحاكي الشخصية الحقيقية. أنا يا شباب عدلت طريقة نطق الشخصية وخليتها امرأة، وهي الصوت: لا تفتح الباب هو يسمعك. لا تفتح الباب هو يسمعك. لا تفتح الباب هو يسمعك. هسه انا شباب راح اجرب نفس الجملة على 3 نبرات، وانتم احكم اني بتصلح لالعاب الرعب. طبعا راح استخدم نبرة صوت الاستنساخ عشان يكون اسهل لتوليد الاصوات. انا اخترت هذا الصوت: استيقظت فجأة في هذا المكان المظلم والرطب. لا تفتح الباب هو يسمعك. الحين يا شباب نبرة التهديد الهادئ. لا تفتح الباب هو يسمعك. لا تفتح الباب هو يسمعك. طبعا هنا يا شباب اكتشفت اشي مهم: الصوت الجميل لوحده ما بكفي، لازم تعرف طبيعة الشخصية من الصوت. هل هي ضحية؟ هل هي وحش؟ هل هي تحاول انها تساعدك او انها تخدعك؟ عشان هيك يا شباب راح اتعامل مع الصوت كشخصية داخل اللعبة وليس ملف صوتي. طبعا الشخصية اللي بدي اياها هسه حاليا شخصية موجودة خلف الباب، يتكلم بهدوء، يخليك تقترب مع انك عارف انه الاقتراب خطأ. طبعا يا شباب اذا صوت نجح داخل الحدث راح يكون عندنا شخصية وحش كاملة متكاملة من الصوت فقط. المهم هنا يا شباب مش جودة الصوت، المهم توقيته، لانه الصوت المرعب اذا جاء قبل موعده راح يحرق اللقطة، واذا جاء متأخر راح يحرق التأثير. هسه يا شباب راح نشغل المشهد بشكل كامل طبعا بدون شرح كثير، وركز على شيء واحد: هل الصوت بيخليك تحس انه في اشي قريب منك؟ اذا حسيت انه المشهد صار اخطر هذا يعني الصوت نجح. أنا أراك واحدة فقط. طبعا هسه هل هو مثالي؟ طبعا لا. احيانا يا شباب تحتاج تعدل النص، واحيانا يا شباب تحتاج انك تعيد انتاج الصوت اكثر من مرة لحتى تلاقي النبرة اللي هي بتناسبك، واحيانا
واحيانا التوقيت داخل اللعبة اهم من جودة الصوت. بس لاني مطور العاب بصراحة، انا مطور العاب مبتدئ، هذه نقطة قوية جدا. لكن كمطورين العاب هاي تعتبر لكم نقطة قوية جدا. ليش؟ لانه بتقدر تستعمل، لانك بتقدر تعمل شخصية كاملة، بتقدر تعمل نبرات كاملة، بتقدر تعمل مشهد كامل بدون ما تحتاج ممثل صوتي في كل مرة. فوكسي بي ام ما صنع لي الرعب الكامل، ولكن اعطاني المادة اللي اقدر ابني عليها الرعب. لو صوت واحد غير احاسيس في مشهد واحد، فما بالك في لعبة كاملة. بالنسبة لهذه التجربة اثبتت لي ان الصوت داخل العاب الرعب مش اضافي. الصوت يمكن يكون الوحش نفسه، الصوت يمكن يكون تلاعب كلمات، الصوت يمكن يكون هواجس نفسية، يعني هي مصدر الهام لصناعة ألعاب الرعب. وما تنسوا يا شباب انكم تكتبوا لي انو اكثر صوت كان مرعب بالنسبة لكم وليش وشو السبب، واعطوني لايك، واذا شفتوا المقطع ينال اعجابكم ادعمونا باشتراك. رأسي، أين أنا؟ كيف وصلت إلى هنا؟ الو، مرحبا دكتور. نعم. الموضوع رقم 27 بدأ يتجاوب أخيرا. هل أنت متأكد من ذلك؟ اليوم سمعت الهمسات تخرج منها. سماع الهمسات بهذه السرعة غير طبيعي. أحتاج الجرعة التالية الآن. سأجعله هل هذا يسمعها أكثر حقيقي؟ حتى يصير جزءا منها. ربما يجب أن نبطئ الجرعات قليلا. أنا قلق من أن ينهار العقل كليا. Good evening, local friends. You're tuned right in. This is your hometown news. هنا إذاعة المدينة المحلية. وردنا قبل قليل بيانا مقتضب من إدارة مستشفى همسات للأمراض العقلية يؤكد وقوع خلل فني محدود داخل أحد أجنحة العزل في ساعة متأخرة من الليلة الماضية. وبحسب البيان فقد تم نقل عدد من المرضى إلى أقسام بديلة، بينما تعمل الفرقة المختصة على مراجعة سجلات الكهرباء وأنظمة الاتصال الداخلية. الإدارة نفت وجود أي خطر على العاملين أو المرضى، مؤكدة أن الأصوات التي سمعها بعض السكان القريبين من المستشفى ناتجة أجهزة بث قديمة تعطلت بسبب الرطوبة. وفي ملاحظة غير رسمية طلبت الإدارة من المواطنين عدم الاقتراب من البوابة الشرقية وعدم الالتفات إلى أي بث إذاعي مجهول يصدر على الترددات القديمة. نكرر، أي بث يحمل اسم همسات بعد منتصف الليل لا يتبع لأي جهة رسمية. انتهى الخبر. مستشفى همسات. هل يعقل أنني داخل المستشفى؟ لا، هذا لا يمكن. هذه أداة لإشعال النار، قد تفيد في الإنارة أو إشعال شيء. ما هذا؟ جثة معلقة في السقف. لا أتذكر شيئا. هذا المكان غريب جدا. مغلق. الدماء في كل مكان. في الظلام